يجعل صوتك حلو بالقناء حتى إذا صوتك بشع. الآن سمعك النتيجة وأنت أحكم بنفسك. هذا التطبيق يجعلك نجم على التيك توك واللايكي، ولا تقلق، سهل الاستخدام، بس تفتح الميكروفون وتغني واترك الباقي على التطبيق. اسمع النتيجة. تكويني شهقات الثكالى، طعنات توالى، دمعة الطفل الغريب مديني. وأنت أيضا صدق أو لا تصدق سيصبح صوتك خرافي ويعشقه كل من يسمعه. اضغط إشارة الإكس إذا طلب منك شراء، ما في داعي تشتري. اكتب كلمات الأغنية حتى ما تنساها إذا بدك، وإذا بدك تثبت التطبيق روح على متجر بلاي واكتب هاي الكلمة راح تشوفونها أمامكم. اكتبها بالمتجر وثبت التطبيق، ومثل ما قلت لكم ما في داعي تشترون، فقط اضغط إشارة الإكس ثم اضغط إشارة زائد وافتح الميكروفون وغني.